السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحلقة اليوم يا أصدقائي القصيرة الجميلة راح نسوي giveaway على هذا ال spinner. اللي يريد يحصل عليه يشترك بهذه القناة ويشترك بالقناة الأولى، هاي أهم شيء، القناتين يعني الأولى والثانية اللي هي هذه، والقناة الأولى اللي هي مال فلوجات اللي وصلنا 210 ألف مشترك عليها ما شاء الله. وبنفس الوقت يعني تكتب تعليق على مود اختارك من التعليقات، وبعدين اشوف اذا انت مشترك بالقناتين ومن هالسوالف. هذا راح يجي دولتك، سواء كنت ساكن بالسعوديه، بالعراق، باي مكان، انت ما خسران شيء، بس اشتراك، تضغط هنا، تكتب تعليق ح واو ميم اي شيء، وباذن الله تحصل على spinner. وهمنا هسه اليوم راح نسوي ال spinner ضد المي، ضد المسبح. راح افرك كل قوتي وراح اشمره بالمي وراح نشوف ايش راح يصير. ويا الو الو، الصوت حسيته يتغير لما دا احكي، خلينا نجرب. الو السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اخوان عمر زكي، كتبوا تعليق على مود ال giveaway. شويه الصوت يتغير، كانه ما يطلع ضوء بس هو عكس يعكس الضوء. فتعالوا يلا خلينا نسوي هذه التجربه. اول شيء نحط مي هنا وما محتاجين مي هوايه، وهسه نبدي التجربه بكل سهوله. اول شيء نفره بقوه وهسه نشمره ونشوف ايش راح يصير. اوف، بعده يفتر جوا المي، شوفوا بعده وقف هسه. يلا أوه. ما ادري، هذه هي الحلقه كامله، بس انه giveaway على spinner. اللي يريد قناتي الاولى جوا بالوصف، هم حكيت على ال spinner، spinner ابو الدولار ضد ابو ال100 دولار، اللي يريد يشوفه، واللي هو عباره عن vlog كان، وبالنهايه احكي عن ال spinner فبقناتي الاولى. واللي يحب يشوف التجربه الاجتماعيه اللي فاتت سويتها مال القران، فتحت قران بمحل ابل قدام الناس كلهم، دقيقتين بس مده المقطع اللي يشوفه. ومستمرين ونحو الافضل. اسعد نفسك بنفسك، دمتم في امان الله. وكتبوا لي جوا بالتعليقات ايضا، هو تعليقكم ممكن هو راح اختار واحد من التعليقات سواء من قناتي الاولى او من هذه القناه. قصه طويله ما اطول عليكم، ردت انقع الكاميرا. فكتبوا لي اقتراحات عن مقاطع اسوي لكم اياها بال spinner، يعني اشياء عن ال spinner، شو تريدون اسوي لكم عن ال spinner، حركات، فيكات، يعني كاختصار فكره المقطع يكون مميز، ما حد سواه لا الامريكان ولا العرب، فشي مميز. ومستمرون نحو الافضل. اسعد نفسك بنفسك، دمتم في امان الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وهيك على مود ينشف ويروح المي وما يزنجر ما يخرب.